سلام تعني هبلي كوراتن فتواتن تقاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود هنا الساعة زحرنا يوم حاصرتن اوانون زبالنا مزيناتات حزنا لكم مسينا لنا نسانا مكتا لكم نعدم فلما عندنا التطم نابخم كنبل تسلمت الزكايد زلو كوينات حزوون تتناخيرو زغزالن تخوان أهبل على السراويت مكلا خال تقراي كبيت زيتها بحالمات قاعت الدرون كم زيتها فتسامة تقليسو لهم مزقودات تحيزوون أمانكو فيدرال منقسنا مرار حق يوم من محدار تقراي زاتا كم سجمر زملاخت حبريتا ون كم زوز تتقيسو له زرزرو نابخم كنبلينا بقال زينا دمام مس انفستمنت تحيزو كاب تقراي زيتا سمع حبريتا حاويسنا نقودات حربينيات تقراي زيتا قبر الدقاف زملكت حبريتا نابخم كنبلينا لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار كيتزنقعو ببزلخمو سنة يصنحتي قورلنا اكسبو انفستمنت تقراي كلتشن 10 شمنتن كاب 25 اسك 20 شمنتن طري كلتشن 10 شمنتن عام تمرت با قطاصر رجز اب كتما مقلم حاولت سمعتات ككايد مخوانو كوميشن انفستمنت تقراي افليطو اتي اكسبو صقاتات انفستمنت تقراي بمرلاي انفستمنت نمسحابه اب منغو تمغاغبتي بروجكتات عداغا متأثر نمفتار اب زفر انفستمنت زقات مزلو صقمات نمفتح باورو دما اب كلنا زبصح محبره ايكونومي حاسيا نمحوي علمو بستفلالي مدلاوات كم زسالت يوت كوميشن زتقسم ابزي اكسبوز زتفلاليو سمانات زتمرصو بروجكتات زساتفلو مريت اكزيبيشن عدته اب زتمرصو بروجكتات صقاتات انفستمنت تقراي زدحسس كمون ابتي زفر زري صقمات مفتحي زملخت بانال ميت زكاتته مدبه مرح جبر كمست حزي يستقلص كاب 25 اسك 28 طري 2018 عام تمرت باقوزات راغز اب كتما مقاله حاولت سمعتها اب زكايد اكسبو انفستمنت تقراي 2018 ناي زتفلالي حغرات امباسادرات ناي كلل انفستمنت امرارحه مس زفر انفستمنت بقربت زسرحو مينسترات ابيات عيوم كمون سب حفتن محبراتن زتفلالي حغرات كساتفو تثبيت كم زقبر كاب كوميشن انفستمنت تقراي زترخب حبريتا يملاختم ويزورو نقست قداي نتسكار حاون زوعل زنبرا لعلي شومان تميت شحبر وصاب بمقبر قدعت حربينيات تقراي زنقصا أصولا إلكتريك موتر سايكل معداقان تقاليسو نبارنتن أب حقر أمريكا سياتل زخورا ويزورو نقست قداي زيتا بحالا قدس تقراويتم حافتي سو قديم حربينيا كونريلا حايلة سلاسي قداي خوينان نتسكار حاون زوعل زنبرا لعلي شومان تميت شحبر وصاب بمقبر نحمشت قدعت حربينيات تقراي زنقصا أصولا إلكتريك موتر سايكل الجزئين كم زبركة أيو لما عن تستسمع أزيو زحق واستكبار زملاقتم وكالة وجن تقدر علي بلاي جبري حنس أبوان اتيناي موتر ركب أب زحلف وملاقتم كله تقرأي نجست قدي كاب مرعن تسكارن كالوتن زي تدلي دقسات كاب معل أب زتفلالين حكمنا معقلات زركة وحربينيات نمحكم نحجزو ملاقتم محلالي فملهم حجز تجبر لهم قدعت بوجنم دمم نحنا كاب أبعرات دقسنا معل تقلاقنا ناب بيت سبنان كالوت تمرتوين مويان سلطناتات كيرنا نأكلن أمرون حويت كمن ركب سمولو امنتنا كولو نتستجبر لهم حجز بشم أكل قدعت حربينيات أمسكينهم كبل كوميشن حربينيات أب زرقو حبريتا تقيسلهم سلام من العالم تركو تجارون فتو تجارون يو أبزي حجي يخلط معلتي تفاطير زلو خناتات يو 14 حدا نابي كوابي سلمت خا ما يصبري توعي زلا يو بتاعمي صبوت خونه تسخا منقدي ايو يو تي كله زغبر زلو حرغص او ملا تግራይ يو فقد اي دي بي زلو حزبنا نمتاو او زلو يو لوعلاونت غزات مريتنا نمملاس ايو بحيل خيكونه ويكعب وقي بخالي ነገር كيكونه يو بسلامه منقدي كفتح توهيلو فطر ነገር يو እና ያው ኣብዚ ሕጂ ዙሮ ዘሎ ሲልካ ዝንዛሕ ዘሎ ናይ ሓሶት ወረ ሰራዊት ተማሪኾም ካሊ ተገይሮም ንሕና ሰራዊት ትግራይ ኢና ትዲኤፊና ንህዝቢ ትግራይ ኣሚንና ዝወፃና ህዝቢ ትግራይ ደቅቲ ህዝቢ ኣብራኽቲ ህዝቢ ኮይና እነገልግል ዘለና ንህዝብን ጥራሕ ዝወፃና ንህዝብና ንመሬት እና ክነውሕስ ኢልና ዝወፃና ኢና ንብዓት ኣዴታትና ንክንሕበስ መሬትና ንክነውሕስ ኢልና ዝወፃና ኢና ብማንም ምንም ወረዝ እናጋዕ ወይ ከዓ ዝብረዝ ታሪክ ዘለና ተጋደልቲ ኣይኮናን ህዝብ ሰራዊት ትግራይ ከም ማንም ዝፍለጥ ይማርኽ እምበር ሓንቲ መዓልቲ ተማሪኹ ይፈልጥን እንካብ ዝማርኽ መስዋዕት እዩ ዝመርጽ ማለት እዩ
حدا تنزحوا زلهم ورثات جن أدب تتحزو نتي صبغ صراحة سرح زلوا أبرخ زلوا سراوي تجري نوعو نتولات الجنات زمراز ناتو جنات سويل كاديمون مقبار زحاسوكم سبات اللهم حدا ناي بلصقنا خدمتي حلناكم شيتكم زحادركم مروخاتنا حلنا مروخات سخاتكم خنبر سراوي تجري تماري خو يفلطن بزنتو بطنتو ولا خاف تاريخهم تمر كاف تاريخ ابوهاتهم تمر سراوي تجري تماري خو سلا زي يفلط عدبت تحسو سنه سرعه تتقورو يزحيش صح خوغخيو نتحاتاتنا بمحتاتنا مخنيات نكاب سراوي تجري ኩናት ጸለምቲ ተጠናኺሩ መቀጻሉ እንዳተገለጸ ይርከብ ሎማዓንቲ ብኽልተ ግንባራት ከቢድ ኩናት ከም ዝተወልዕዩ ዝተገለጸ እቲ ሓደ አንበሳ መቃብር ተባሂሉ ኣብ ዝፍለጥ ፍሉይ ቦታ ዝተፈጸመ ከቢድ ኩናት እንትኸውን እዚ ከቢድ ኩናት ድሕሪ ዝተወሰኑ ሰዓታት ሙሉ ጠጠው ከም ዝበለ እዩ ዝተገለጸ እቲ ካልኣይ ግንባር ድማ ኣብ ወረዳ ላዕላይ ጸለምቲ ዲማ ፍሉይ ሽሙ ድማ ምጫራ ተባሂሉ ኣብ ዝፍለጥ ከባቢ ዝተኻየደ እንትኸውን እቲ ኩናት ሕዝውን ጠጠው ከም ዘይበለ ፍልፍላት ዝላእኹልና ሓበሬታ ዘመላኽት ኣብዚ ከቢድ ዝተባሃለ ኩናት ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ክልተ ግዜ መጥቃዕቲ ድሮን ከም ዝተጠቐመውን ፍልፍላት ዝላእኹልና ሓበሬታ የመላኽት ብሰንኪ እቲ ዝካየድ ዘሎ ኩናት ዝበፅሑ ዘለዉ ኪሳራታት ኮነ ዓወታት እንታይ ይመስሉ ዝብል ዝርዝር ሓበሬታ እስካዕ ሕዚ ክንረክብ ኣይከኣልናን በትበለበት ግን እቲ ኩናት ብፅዑቕ መንገዲ ዝቐፀለ እንትኸውን ገለገለ ሊሕኹ ዝበፅሐና ሓበሬታ ከም ዘመላኽቶ ድማ ሓይልታት ሓራ መሬት ኣብ ጎኒ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ብምዃን ኣብ ልዕሊ ብፃዮም መጥቃዕቲ ይፍኑ ከም ዘለውን ዝበፅሐና ዝርዝር ሓበሬታ የመላኽት ቅድም ክብል ሓራ መሬት ብዝብል ዝተወደበ ሓይሊ ኣብ ክልል ዓፋር ክንቀሳቀስ ዋላ እኳ ፀንሐ እንትኸውን ብኣንፈት ጸለምቲ እውን ተመሳሳሊ ውዳበታት ክገብር ከም ዝፀንሐ ዝፍለጥ እዩ እቲ ሕዚ ኣብ ጸለምቲ ተወሊዑ ዘሎ ከቢድ ዝተባሃለ ኩናት ድማ ሓራ መሬት ብዝብል ስያመ ብናይ ፌደራል መንግስቲ በጀትን ድጎማን ካብ ሓሊፉን እኹል ዝተባሃለ ሎጂስቲክ ቀረብ ዝንቀሳቀስ ሓይሊ ኣብ ጎኒ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ብምስላፍ ኣብ ልዕሊ ሓይልታት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ቁልዕ ኩናት ከም ዝወልዕውን እንዳተገለጸ ይርከብ ኩናት ጸለምቲ ኣዝዩ ብዝተጓሃረ መልክዑ ዝቐጸለ እንትኸውን ንነበርቲ እቲ ከባቢ ሻቁለት ከም ዝኾነ እውን እንዳጠቀሰ ይርከብ ተወሳኽቲ ተመዛበልቲ ክህሉ ከም ዝኽእሉን ፍልፍላት እንዳጠቀሱ ይርከቡ قدم كمل أبوان مريحنة أي تجيتها رده وحسنهم كي تحلو ناب مربتهم كملاسو زيتا جبرو نبرت سلمتي بركز زبول الجفعتاتن مكران كأنجدو الدحر مسنهم داقم بوتهم وخعمنا بابروم عبزخونة سلمتي كبير كوينات كل عم قالو سيعبهم مكرهم زخف أكم زجبريو زوص زلو حابريتا زملاختم أتي أبي مجرد زكاير زلو كوينات حزوون تتناخيرون مقصالو استقلص انتخون توساق حيلتات السراويت تجرينا بتخبابي خادو كم زلو زملاحت حبريتاون انداوص يركب بحافشاه تسلمتي اب كبيد كوينات كم تركبيو اندات قص زيركب لعلو يلوخ منجست امريكا اب دي سبا مسمرحنت قدم منستر دكتور ابي احمد يمخرلو اب زللو واندما ازو كوينات زمول عسيبم نازو قده امريكا بقربان نختكتاتلو كقدرا كم زخلون اندات تقص يركب بخالي وغن دما مزي حز تفطيرو زلو كبيد زتبخاله كويناتها امونغو مريحنت غزياو ممحدار تግራይን ፌደራል መንግስትን ናይ ስልክ ዝርብ ከም ዝተገበረ ዘመላኽት ሓበሬታ እውን እንዳተሰምዐ ይርከብ እዚ ሓበሬታ እዚ ኣብ ናይ ጽባሕ መድላውና ምስ ጽጹይ መረዳእቱ ናባኹም ክነብል ምዃና ቃልናኣቱም